السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف حالكم؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحتكم لاباس؟ نترجى من الله عز وجل تكونوا بخير وعلى خير. الحمد لله. بارطاجيونا، الله يجازيكم بخير. هذا المركز ديال الحجامة، الحمد لله حنا قادينه، ما شاء الله تبارك الرحمن. ها البياص، الحمد لله. ها المصحف هنايا تنجيو، الحمد لله تيقراو الاخوات شويه، نراجعوا شوية هنا. هنا fauteuil، هنا المجوره فين دايرين، يعني الحمد لله الكيسان الحجامه، الفوطات، داكشي اللي تنخدموا به ان شاء الله باذن الله. هنا الماء مرقى هنا، الحمد لله كاين الحمد لله. بغيتو ندي ها كنينيكس، les gaz، شفاط، بيطادين، الزيت مرقى، الزيت، هاد الزيت ليه 50 عام، ها هو زيت العود، المسك، الطهارة الأسود، العسل الحر. سمحوا لي، ها هو الحمد لله. بخرة، هذا كيتسمى ب الموسكا. هاد النحاسه كنديرو فيها هاد سميتو اعشاب، كنشعلو بها باش كنخدمو، الحمد لله. يعني كلشي كاين هنايا، تنخدمو الحمد لله الحجامه، كنخدمو التقويم ديال السلسول ديال الظهر والفوطه النارية والموسكا والرقيه في نفس الوقت. ولكن قبل هادشي كامل كنبداو بالرقيه. هنا الزيوت مرقى، فيها رقيه وفيها مخلطه، فيها المسك الاسود والمسك الابيض، يعني كله الحمد لله. الزيوت كلها هنايا في هذاك الشيء مخلطينها، تنخدموا الحمد لله الناس. وهنايا الماء مرقى، الحمد لله، هذا من فضل الله. وعلاش كنديروا هذا الشيء؟ ماشي باش حنايا مثلا نعيشوا حنا، لا، الحمد لله هادشي كلشي دعم للايتام والفقراء والمساكين، لانه هاد المقر الجمعية عزلت منه هاد البيت فين كنخدم، وخليت بيت والمراح والكوزينه، هادوك خدامين كنطيبوا فيهم. لكن عندنا شي خرجات كنعزلوا فيهم الحوايج اللي هما يا كنديوهم، اللي تيعطيونا الناس الحوايج اللي قدام تنقادوهم، اللي مقطعه نرميوها، اللي زوينة نقادوها. الصبابط اللي عطانا شي حاجه، كتوبة ها هما كانوا عندنا هنا، راه حنا عطينا اللي عطينا، باقي عندنا هنا الكتوبه. ها الروينه ها هي غتشوفوا، راه حنا كنخملوا دابا، باقي عندنا الكراسة هنايا. هذا سميتو عليه الروينه اللي عزلنا. شوفوا كنعزلوا الحوايج، تيعطونا الناس الحوايج مقطعين تنعزلوا منهم. الثلاجة ها هي طافينها باش حتى هي نغسلوها. المهم هنايا فين عندنا المواعن اللي تقط لينا الناس ديال جمعة ميمونه. هنا المجسم ديال الكعبه. هنا الحلوة هي باقا عندنا، نهار الحد عندنا الحفل، الدراري خليناهم تقادوا امورهم في المدرسه. المهم ما نبغيش نشد الاخوات، راهم لابسين شي حوايج، ما خليك، لا لا ما نشدكمش، انا ما نشدكمش. ها عيشه بانوا لها ايديها. الروينه ها ما جالسات مساكن كيعزلوا، عرفتوا راه من الصباح وحنا في هذا الشيء، الظهر ديالنا تقسم وباقيين كنعزلوا. الناس يعني كتجيهم ساهله ميسرة باش غادي يخبيو الماريو ويعطيونا، ولكن هنا فين كنخدموا حنا، هنا فين كدوز عندنا تماره. الله يتقبل منا. اخوات، كي ضليتوا اليوم؟ الحمد لله. سلموا على الناس. خديجة عينيها بياض، نشدك خديجه؟ يلا هبطي حوايجك القدام. عيشه ما دايرة درت، لا حوايجك، بيجامتك بيجامتك صافي. ها هي خديجة هاي. السلام عليكم ورحمة الله. عيات خديجه. المحسنين ديالنا اللي كيتبعونا ويحبونا وبغينا، الله يسر لهم امرهم يا ربي، الله يرحم الوالدين، الله يجازيهم بخير. والحمد لله، شكرا. واخا التعب راه كاين الاجر. عييتي، بان لك العيا، كاين شي عويشه حتى هي كي دارت. عويشه سلمي، واخا ما غتباني، ولكن الحمد لله. ما غتبانيش. عيشه سلمي على صحاباتنا. والله الا عاد كنستي شو اللي ما مزياناش راه حنا كنحيدوها، واللي صح راه عاد عمرنا هنا. يلا عيشه. داكشي اللي كاين. السلام عليكم، ويتمادي السماء كتيان كلشي مزيان. ايوا تنتمنى كلشي تيان بخير وعلى خير. ريتيني ما وصلت استعربت تظل بداش الحيد او تظل بمغال موجود، الحمد لله. هيا الحمد لله، الروينه ديال تنام. ايوا الحمد لله، الله يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال، الله يجازيكم بخير. بعدا انا. الصراحة كنقول لكم الله يرحم لكم الوالدين، الله يجزيكم بخير، معاونيني ومعاوناكم على هذا الخير. وقال لك كان كيقولها با مسكين الله يرحمه، كيقول لك ما يبقى في الدويره علي مو عويره، كان ديما مسكين يقول بقى يضحك معنا بها. ما بقينا حنا اللي بقينا في الحمد لله ربي باقي مثبتنا، والله الله عز وجل باقي مثبتنا حنا. وسي عبد اللطيف حتى هو مسكين جا وباع شي حوايج داهم لينا، باعهم لينا الحمد لله. كانوا هنايا عندنا باغيين نبيعوهم، دا لينا شي حوايج اخرين عاوتاني الحمد لله، حيدهم عطاهم للناس. يعني شحال من حاجة مسكين كيتسخر وكيجري الصراحة، الله يجازيه بخير الله يكرمه. الحمد لله هذا من فضل الله سبحانه. حنا عندنا هنا كنبيعوا الزيوت ونبيعوا، هو تا هو كيعاوننا هنا. انا فين جمعنا كما قلت لكم هذا الشيء هو تستيناه وقاديناه هنا، وراه دابا قريب يأذن العشاء وحنا رحنا باقيين في هاد الروينه باقي تبعنا. شوف هذا هو المقر اللي عندنا، شوفوا الكوزينة ديالنا كي دايرة، باقا الدنيا. هادشي ما غنخرجوا دابا تنفينيوه ونقادو، واخا عينا وتهلكنا خصنا نفينيو هادشي. هذه هي جمعية خير الناس أنفعهم للناس، اللهم اجعلنا من الناس اللي ينفعوا الناس يا رب العالمين. كفى اسمية ديالها اللي هي فيها حديث الرسول عليه الصلاة والسلام. الحمد لله الله يثبتنا، نسألكم الدعاء. والله عينا في الصراحة وكاين شوية ديال الإحباط، ولكن كنتسناو الدعم ديالكم النفسي أكثر من الدعم المادي، دعمونا نفسيا أكثر من الدعم المادي. الحمد لله الصراحة ما كاينش العوين، ولكن حنا شادين في هذا الخير وما غنطلقوش منه. الله يجازيكم بخير والله يكرمكم. والناس الله يهديهم تيعطيونا الحوايج وما كاينش اللي تيدير فيهم حتى 400 ريال يقول لك باش تعاونوا على transport. كنخمم دابا كيفاش غندير، عندي جوج قوافل، وحده لقليم شيشاوه وحده لجمعه ميمونة، باش غنهز هذا الخير نديه. جاي الدواء ان شاء الله، جايين الشكاير وجايين الدفاتر، خصني نديهم قليم شيشة، ولكن باش غنهزو باش غنحطو عاوتاني جاية جمعه ميمونة باش غنديو هاد المواعن. وباش الله يجازيكم بخير. لا كل واحد جاب لينا شي حاجة ودار 20 درهم مع هادو غتعاونونا على الطريق. ما عندناش الطوموبيل، ما عندناش راعه، كنكريو. والله يكرمكم الله يسر امركم، ما سخيناش بهذا الخير هذا. هاد البيت هو تجهز وتقاد، اللي بغى يجي يدير الحجامة مرحبا به، اللي بغى يجي يدير الرقية مرحبا به. بالنسبة للنساء، الرجال باقي ما كاين عندنا الاخ تيدير الرقية وتيدير الحجامة مسافر، ملي غيدخل مرحبا بكم ان شاء الله باذن الله عنده. حنا النساء مرحبا بكم، عندنا مساج بالرقيه، الفوطه النارية كما قلت لكم، الموسكه، الحجامة، الحمد لله باش كنعاونوا هنا. والله جاونا ناس ما فحالهمش، وانا دايرة واحد الثمن هما زادوني ثمن اخر، قالت لك هذا كدعم لهذا الخير هذا اللي نتوما فيه. والسلام عليكم ورحمة الله. سمحوا لي راه طولت عليكم. الله يكرمكم ويسر امركم ويفرج همكم ويقضي دينكم يا رب العالمين. واللي بغى يتقيد العمرة ديال رمضان مرحبا، راه حنا بدينا نقيدو. اللي بغى يتقيد العمرة راه عندنا كل شهر رحله، مرحبا بكم.